قال أحدهم وهو حكيم بلا شك: ما العمر إلا كتاب دفتاه، أي الجلد في أوله وآخره، جلد الكتاب الذي يجلد به، دفتاه ماذا؟ الميلاد والوفاة، الميلاد والوفاة، وصفحاته الأيام، فكلما طويت صفحة كلما دنوت من الأجل. هذا هو. الدنيا ليس فيها بقاء أيها الأخوة، الدنيا ليس فيها بقاء. ولنفضي بالحديث الآن إلى موضوعنا الرئيس أيها الأخوة: إدارة الوقت. كيف ندير وقتنا؟ وفي الحقيقة لأن هذا المصدر بالذات محدد تحديدا كما ذكرنا، ففي الحقيقة هو لا يدار، لا يمكن علميا، وإنما الذي يدار نحن ندير أنفسنا أيها الإخوة، ونكيف أنفسنا مع هذا المصدر العنيد الصارم أيها الإخوة، الذي لا يلوي على شيء، يسير لا يبالي كما قلنا بأحد ولا ينتظر أحدا. لو اجتمعت كل المخلوقات على أن تجعل في اليوم الواحد أكثر من 24 ساعة لن تستطيع، أو في الساعة الواحدة أكثر من 60 دقيقة لن تستطيع. لو أن بنك من الأبناك أو البنوك المالية، بنوك المال، أعطانا فرصة ذهبية، وبلا شك هي ذهبية لأنها من ذهب أيها الإخوة، أن يسحب كل منا كل صباح 1000 يورو مثلا ليودعها في حسابه، هذا مسموح، ولكن بشرط: ما لم يسحب في إبانه، ما لم يسحب في وقته، لن يسمح بعد ذلك أن يسحب بأثر الرجعي، كما أنه لن يتراكم تلقائيا في حسابك. هل منا مجنون يضيع هذه الفرصة ويدع سحب نصيب يوم واحد؟ طبعا مستحيل، أنا أعرف هذا وأستطيع أن أقسم عليه غير حانث لن يفعلها واحد منا، يضيع 1000 يورو بلا مسوغ، مستحيل. سنهرع قبل الفجر أيها الإخوة لنقف أمام إيش؟ الباب لكي ننتظر فرصتنا إيش؟ في السحب. لكن كم منا مجنون يفعل هذا كل يوم، وربما لا يزال يفعله من عشرات السنين، يضيع الأيام والأسابيع والشهور والسنين في غير جدوى، بل لعله والعياذ بالله، وقاني الله وإياكم هذه الخطة السوء، بل لعله يضيعه في معصية الله، لا فيما يعود عليه بنفع لا في الدنيا ولا في الآخرة، بل فيما يهلكه ويجعله بائرا عاثرا دنيا وأخرى والعياذ بالله. أليس هذا مجنونا؟ أنتم قبل قليل كنتم مستعدين على أن تقسموا أنه مجنون. هذا أكثر من مجنون، انتبهوا، هذا أكثر من مجنون. يقولون الوقت من ذهب، وهذا شائع عند العرب وعند الإنجليز وعند كل الشعوب المتحضرة، وفي الحقيقة هو أنفس من الذهب، لأنه بالوقت يأتي الذهب. هناك أناس وقتهم أنفس من الذهب بكثير، يعرفون أيها الإخوة كيف يستثمرون رأس المال الحقيقي: العمر، الزمان، الوقت، الحياة. لدينا مواعظ كثيرة عن الزمان وعن العمر وعن الدنيا وعن الآخرة، ولا نكاد نستفيد شيئا. السبب هو أننا سجناء أو حبيسون لعادات معينة في التفكير وفي السلوك لا نستطيع أن نتجاوزها، بمعنى لا نستطيع أن نتجاوز أنفسنا. وما دام الواحد أيها الإخوة أو أحدنا مصرا على ألا يتجاوز عاداته التي سجن في سجنها، فلن يستطيع أن يتغير أو يحسن من أوضاعه وأحواله أيها الإخوة، أو يستفيد من أمثال هذا الكلام. ألبرت أينشتاين العالم الفيزيائي الكبير يقول إن كل المشاكل الناشئة والناجمة عن أسلوب ومستوى معين في التفكير، يعني هو سببها، لا يمكن أن تحل ما دمنا مصرين على اعتماد نفس الأسلوب. مستحيل. هذا الأسلوب هو الذي نجمت عنه هذه المشاكل. كيف بنفس الطريقة أنت ستحل هذه المشاكل؟ يستحيل، هذا جنون. إذن بأي طريقة؟ بطريقة أخرى، بأسلوب يتجاوز هذا الأسلوب السجين أيها الإخوة، بهذا الأسلوب المعتقل، شيء أكبر من هذا. لذلك علينا أن نقتحم العقبة، علينا أيها الإخوة أن نحصل الوعي بقصورنا وبأخطائنا. تقول الحكمة أيها الإخوة: الذين يعترفون بأنهم لا يعرفون حكماء، والذين يقرون بأخطائهم الشخصية قادرون على تنمية شخصياتهم سينمون أيها الإخوة. أما الذين يظنون أنهم يعرفون ولا يخطئون حتما سينكسرون، ستأتيهم ساعة أو يوم ينكسرون ويزولون. اعترف بأخطائك، اعترف بجهلك، كن واعيا بحقيقة ما أنت عليه لكي يمكن أن تتطور. أيها الإخوة، بعض الناس يظن أن إدارة الوقت عملية سهلة وفطرية وميسورة وتكثف وتركز وتختصر في شيء واحد.
أن تكتب كل يوم جدولا أو ليست، يعني ليست بما تريد أن تفعل. تو ليست، اسمه تو ليست، تعمل هذا الشيء، وهذا شيء سهل وميسر، وهذا شيء ضروري، لكنه ليس إدارة الوقت. هذه مجرد مفهوم أو فكرة بسيطة ومفردة أيها الإخوة من مجموع أفكار متكاملة وشديدة التركيب، وهذه الفكرة تنتمي إلى المستوى الأول من إدارة الوقت، وهو أبسط المستويات وأقلها تعقيدا، إنه المستوى التقليدي. فهي أربعة مستويات: المستوى التقليدي، مستوى الساعة والبوصلة الكومباس، ثم مستوى إدارة الأولويات، وأخيرا ننتهي إلى مستوى التوازن. هذا حصيلة كلام الخبراء والعارفين والدارسين من شعوب أيها الإخوة أدمنت الإدارة ونجحت فيها بشكل استثنائي بلا شك للأسف. المستوى الأول وهو المستوى التقليدي. ماذا يعنى به؟ يعنى به أن تبدأ يومك ولديك تصور ورؤية عن أهدافك في هذا اليوم. لا تعتبط، لا تتعسف، هذا يوم، هذا هدية من الله على فكرة. قال تعالى: لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وقبل أيام في غير هذا الصدد مطلقا، في صدد آخر سبحان الله، قلت لأحد الناس الذين يعلوهم الاكتئاب والقتامة والسوداوية، قلت له: لماذا تعيش حياتك بهذه الطريقة؟ صدقني أن كل ساعة وكل يوم يمنحك إياه القدر الإلهي هو هدية من الله تبارك وتعالى. أشكر ربك تبارك وتعالى على هذه الهدية، أشكر أنك تعيش ساعة زائدة، أشكر. هناك مثل إنجليزي رائع يقول هذا المثل: The early hours have gold in their mouth. الساعات المبكرة تحمل الذهب في فمها. النبي قال كلاما أحسن من هذا، قال عليه الصلاة وأفضل السلام فيما أخرجه أبو داود والترمذي: اللهم بارك لأمتي في بكورها. وفي الموروث الإسلامي الغني أيها الإخوة، في الموروث الإسلامي باكورة كل شيء هي خير ولعلها خير ما فيه. وفي علم التنمية البشرية وإدارة الوقت أيها الإخوة هناك شبه اتفاق على أن أصعب نقطة هي نقطة الإقلاع. مثل السيارة، إذا ما فيش سلف خلاص تبقى مثل ما هي. هو هذا السلف، الإقلاع، نقطة الإقلاع. نقطة الإقلاع في اليوم ما هي؟ ما يكون بعد الفجر. من هنا يبدأ العمل. الحمد لله موروثنا إذن هنا أيضا لديه ما يعطينا إياه. فضع جدولا. من الخطأ أن تجدول في جدولك كل دقيقة. بعض الذين لا خبرة لهم يجدولون بالدقائق، هذه خطة غير واقعية غير عملية وقلما تنجح. لماذا؟ لأن هناك فراغات تنجم عما لا تحتسبه. طبعا فراغ مثلا في انتظار دورك لدى الطبيب حتى تدخل، فراغ ناجم عن حصول مثلا أيها الإخوة ازدحام في السير وأنت تقود عربتك، أو تأخر في موعد الحافلة أو القطار أيها الإخوة. فما الخطأ أن نبني خطتنا على إدارة كل دقيقة من الدقائق؟ هذا غير صحيح أيها الإخوة، غير صحيح. في هذا المستوى التقليدي أيها الإخوة من الجميل أن نضع خطة أسبوعية، لكنها لن تغني عن الخطة اليومية. تقول هل هذا شيء قابل للتطبيق؟ نعم، إذا تعودته وأدمنته قابل للتطبيق. وقد تبين أن الذين يخططون أنجح أيها الإخوة 9 مرات أو 9 أضعاف من الذين لا يخططون بالتجارب. بعض الناس يقول لا، أنا لا أخطط وأنا إنسان عفوي واعتباطي وأنجح. نجاحك عرضي، وسيأتي يوم تعلم مقدار ما فشلت فيه ومقدار الإنجاز الذي كان يمكن أن يكون أكبر بكثير لو أنك كنت تعتمد التخطيط خطة لك. يقول هؤلاء الخبراء: إن الذين لا يخططون إنما يخططون لفشلهم. إن الذين لا يخططون إنما يخططون لفشلهم. في المستوى التقليدي أيها الإخوة لابد أن نتفطن جيدا إلى ما يعرف بقتلة أو قاتلات التأنيث، بقتلة أو قاتلات الأوقات. هناك ما يقتل أوقاتنا ويسرقها منا، وبالتالي يفشل خطتنا وجدولنا الزمني. في رأس قاتلات الأوقات أيها الإخوة الاجتماعات، خاصة عند الناس الرسميين أو الموظفين أو أمثال ذلك أيها الإخوة. الاجتماعات التي تتكرر بغير داع، بغير إلحاح حقيقي، بغير ضرورة، ثم هي تمتد أيها الإخوة وتتناسل وتلد حتى يمتد أحيانا اجتماع 4 ساعات 5 ساعات 6 ساعات، كلام فارغ. لذلك أحد المدراء الناجحين الكبار قال: أفضل اجتماع هو الاجتماع المكون من 3، أحدهما مريض والآخر مسافر. إذا الاجتماع سيفشل. قال هذا أحسن اجتماع، لأنها اجتماعات غير ضرورية. من أكبر قاتلات الأوقات الهاتف، وخاصة المحمول. هل أقول لا طيب الله ذكره؟ لا أريد أن أظلمه،
ولكنه يشكل قاتلا بامتياز للوقت المحمول هذا، ربما بالذات عند الأخوات أكثر من الإخوة. الحديث الذي يمتد إلى ساعات أيها الأخوة يؤثر على خلايا دماغك، يؤثر حتى على حالتك المزاجية وحالتك الجيبية، يعني النقدية، أو حالة الزوج المسكين. ثم إنه يؤثر على أعظم مصادر الإنتاج وعلى أهم عنصر في رأس مالنا، على وقتنا، على الزمن. يا أخي ستسأل عن عمرك فيما أفنيته، ماذا تقول يا رب؟ تكلمت 3 ساعات مع أختي في ماذا؟ في أحاديث الناس، فلان تزوج وفلان طلق وفلان ظلمت وفلان مش عارف إيه. لماذا؟ من قاتلات الأوقات أيضا أيها الإخوة والأخوات عدم الالتزام. لا تلتزم بشيء معين، وعدم الالتزام ينشأ عن ماذا؟ عن عدم وجود الحافز والدافع. تكون التزمت نظريا بإنجاز شيء معين، لكن تفتقد إلى الدافع، إلى الحب، إلى الحافز الذي يحملك على إنجازه، فتبقى ترجع وتسوف وتبدأ وتنهي وتقطع خطوة وتتراجع خطوتين، فهذا يقتل وقتك. ولذلك لا تلتزم بما لا تحب أن تلتزم به. اعرف قدرك، اعرف حدودك، اعرف دوافعك. لا تحب، حتى لو من أقرب يقول لا ليس عندي استعداد نفسي أن أقوم بهذا الشيء، فلا تلتزم، لا تقطع على نفسك وعدا لا تستطيع أن تنجزه. كن صادقا. أزمتنا في جزء كبير أيها الإخوة، وفي وجه كبير من وجوهها، أزمة مصداقية على جميع المستويات. أزمة مصداقية، هذا مستوى بسيط جدا جدا يومي اجتماعي من مستوى هذه الأزمة. إذن عدم الالتزام. من قاتلات الوقت أيها الإخوة، من قاتلات الوقت عدم الاستمرار في إنجاز الأعمال. نبدأ بعمل حتى إذا بلغنا نصف الطريق توقفنا، ربما نتركه نبدأ في عمل آخر، نقطع 3-4 الطريق ثم نتوقف ونبدأ في ثالث، وهكذا. والنبي أرشدنا إلى خطة رشد ذكية جدا ووجيزة وعبقرية ومجربة. قليل دائم خير من كثير منقطع. إن آل محمد عليهم السلام وعليه الصلاة وأفضل السلام كانوا إذا عملوا عملا أثبتوا. انتهى. إذا عملوا عملا أثبتوا. فلنتعود الاستمرار. الدين يحثنا ويحببنا أيها الإخوة في هذه الخطة الراشدة. قليل دائم خير من كثير منقطع. أظن أيها الإخوة أن من المفيد جدا لو أعطى أو منح كل واحد منا نفسه 10 دقائق قبل أن ينام، قبل أن يخلد إلى النوم في فراشه، ليطالع ماذا فعل في يومه، ماذا أنجز وفي ماذا أخفق. فسيضح له أيها الإخوة مباشرة على الفور جملة أسباب ومؤثرات كثيرة ضيعت وقته أيها الإخوة وأفرغته في أشياء كان له منها وعنها ندحة أو مندوحة. لماذا فعلت هذا؟ لماذا جلست هذه الجلسة وهي جلسة عرضية؟ أتى المسجد ليصلي الظهر فوجد هناك 3 يتناولون الغداء، ذهب يتغدى معهم، جيد، الغداء يريد وقتا، لكنه لم يخرج إلا بعد صلاة العصر. لماذا؟ هدرز وهذر وكلام، وضيع شيئا كان مبرمجا عنده في الكلام الفارغ. لا تسمح لنفسك أن تكون هكذا. بعضهم يقول لكن هذه خطط قاسية ستحرم الإنسان المتعة والبهجة. وجوابي صدقوني الاعتباطية والاعتسافية في النهاية تعود على صاحبها بالحسرة، حسرة الفشل والمراوحة في المكان أيها الإخوة. أما الذين يبرمجون ويخططون ويلتزمون، هؤلاء سيتعبون في البداية، ولكن بعد كل حين وحين سيكون لهم فرصة أيها الإخوة ونهزة ينتهزونها، يتمتعون فيها تمتعا ملآن إنجاز هذا التعبير، وضميرهم مرتاح. ليس هناك ما يخز هذا الضمير بأنهم خسروا في كذا، بأن هناك أعمال وراءهم تنتظر إنجازها لم ينجزوها، هناك كذا، لم أصل فلانا، لم أفعل كذا. لا بالعكس، يجلس وهو مرتاح ساعة ساعتين يمارس المرح واللهو البريء أيها الإخوة، يمتع نفسه، وليس هناك ما يؤرق ضميره المهني أو العائلي أو الاجتماعي أو الديني أو إلى آخره. بالعكس، هذا هو الإمتاع الصحيح في وقته وفي وقته، وكل شيء في وقته أيها الإخوة مقبول وطيب وكريم. إذن هذا هو المستوى الأول. المستوى الثاني وهو أعلى بلا شك وأهم، مستوى الساعة والبوصلة أيها الإخوة. أنا ألخص هذا بجملة من لدني: ليس السهم أيها الإخوة هو الذي يحدد الهدف، وإنما تحديد الهدف مسبقا هو الذي يحدد للسهم خطة سيره أو مساره. صحيح؟ هذا يفهمه الذين يحترمون الوقت أيها الأخوة. أما الاعتسافيون فعندهم مبدأ ذكرناه قبل أيام، يرى
أنك تطلق السهم، وحيثما وقع فالذي يقع عليه هو الهدف. مستحيل، الهدف لا يكون هكذا، الهدف يحدد مسبقا. ولذلك أيها الإخوة، ليس المهم أن نعمل الأشياء بشكل صحيح كما يقال. الذي ألقى السهم فعلا ألقاه بشكل صحيح، لكن هل ألقاه على الهدف الصحيح؟ طبعا لا، لأنه لم يحدد الهدف أصلا. ورضي بأي شيء يكون هدفا. هذا اعتباطي واعتسافي، هذا إنسان فاشل، هذا إنسان فاشل. ولكن ما هو أكثر أهمية أن نعمل الأشياء الصحيحة. more that يقولون more that doing things right, it's important to do the right things. إنه أكثر أهمية من أن تفعل الأشياء بشكل سليم أن تفعل الأشياء السليمة. بعضهم يقول هذا، بالعكس هذا بديهي وساذج جدا جدا، لكن نغفل عنه عمليا. ما معنى هذا؟ المجرم صاحب الجريمة الكاملة، البيرفكت موردر كما يقولون، جريمة كاملة. هذا المجرم الكامل قام بعمله بشكل ماذا؟ ممتاز. لكن هل قام بعمل ممتاز؟ هو قام بجريمة، طبعا لم يقم بعمل ممتاز، لكنه قام بعمله غير ممتاز بشكل ممتاز. بعض الناس قد يسبب أزمة لبلده، لوطنه، قد يغرق الناس في مصيبة، قد يضيع قضية أيها الإخوة، قد يشي على أحد الناس فيفشي العلاقة، قد يهدم أسرة، وقد يبيع بلدا ووطنا لعدوه، ويقوم بهذا أو بكل أولئكم بشكل أكثر من ممتاز. لكن لم يقف هذا معدوم الضمير أيها الإخوة أو مخرق الضمير ليسأل نفسه: هل قمت بالشيء الممتاز؟ أنا قمت به بشكل ممتاز، لكن هل قمت بالشيء الممتاز؟ هل قمت بالشيء الصحيح؟ ولذلك أيها الإخوة لا يمكن أن نقوم بالشيء الصحيح ثم بعد ذلك نسأل أنفسنا هل سنقوم به أو قمنا به بشكل صحيح، إلا بعد أن تتحدد ماذا؟ أهدافنا. ولذلك أيها الإخوة، إذا كانت الساعة الآن، أعتقد أنه وضح لكم لماذا يقولون مستوى الساعة والبوصلة. إذا كانت الساعة تحدد لنا أهمية الوقت وضرورة تجزئته واستثماره وتوزيع الفواعل والمناشط عليه، فإن البوصلة أكثر أهمية، لأنها هي التي تحدد لنا ماذا؟ الجهة السليمة. إذن الساعة تعلمنا أن نقوم بالأشياء أيها الإخوة بشكل سليم، لكن البوصلة تؤشر إلى ماذا؟ إلى قيامنا بالأشياء الصحيحة، ليس فقط بالشكل الصحيح وإنما بالأشياء الصحيحة. هناك نكتة في العالم الجديد في أمريكا لطيفة جدا. نظر أحد الصاحبين والذي اصطحب صاحبه لزيارة صاحب ثالث في عمارة 100 طابق، ومن سوء حظهما كليهما أن المصعد كان قد تعطل لسبب ما، فلم يجد بدا من أن يرهق أنفسهما صعودا 100 طابق. وبعد بضع ساعات من الصعود المرهق المتواصل، قال الخبير الخريت للثاني الغافل المسكين المصحوب: لك عندي خبران، أحدهما ممتاز مفرح والآخر سيء عابس. قال: ما هما؟ قال: خبر مفرح، قد بلغنا الآن الطابق المالك لا يعرف. قال: هذا الحمد لله. قال: والخبر السيء، ولكن صاحبنا ليس في هذه العمارة، في العمارة المجاورة، أخطأنا العمارة. هما قام بالشيء بشكل سليم، ولكن لم يقوم بالشيء السليم. ليس هذا هو الهدف. هذه النكتة موحية جدا أيها الإخوة. ولذلك أعتقد أن بعض الذين يضيعون دينهم باسم أن العمل عبادة، والدين لا يمنع من العمل ويحث عليه، وهذه الخطبة في العمل وفي الإنجاز وفي مراكمة الجهود والمكاسب أيها الإخوة. ولكن الذين يضيعون آخرتهم، ليس فقط عبادتهم، آخرتهم، بحجة أنهم أنجزوا ونجحوا في الدنيا، صدقوني يوم القيامة سيكتشفون أنهم كصاحبي المصعد هذين، لم يصل إلى ما كان يظنان. ضاع كل شيء. قام بأشياء كثيرة بشكل سليم. هذا الرجل قام بأشياء كثيرة بشكل ممتاز وسليم، ولكن يبدو أنه لم يسأل نفسه هل قام باختيار الشيء السليم منذ البداية. لم يقم بذلك للأسف الشديد. الحمد لله، أعتقد أن الدين يوسع أفق رؤية الإنسان في هذه الموضوعات بالذات، وهذا ما يكسبه التوازن. المستوى الثالث من مستويات إدارة الوقت أيها الإخوة هو مستوى إدارة الأولويات. ما أحسن هذا المستوى حتى باللغة الأجنبية. باللغة الأجنبية مشتق من أول يعني يكون
يكون سابقا قبل غيره. في اللغة العربية من أولى، من أولى، ما معنى أولى؟ أول يعني أيضا يكون قبل غيره، هذا معنى أولويات، شيء يقدم على غيره. إذا اصطدم المهم بالأهم بداهة لابد أن نقدم ماذا؟ الأهم على المهم. هذا معروف أيها الإخوة أيضا وفطري، كما يقولون هذا فطري يعرفه كل أحد، لكن عمليا ليس نغفل عنه فقط، لا نكاد نفكر فيه، لأنه ليس لدينا أي جدول ولا خطة ولا رؤية لما نريد أيها الإخوة. للأسف الشديد لو كان لدينا رؤية لما نريد أن نكونه حتى لاختلفت حياتنا. هل لدى كل منا تصور عما يحب وعما يجب أن يكونه؟ قل لي ماذا؟ هذا هو. إذا عندك تصور، واحد يقول أنا أتصور أن أصبح مثلا كاتبا، مؤلف إيش؟ طيب لابد أن يكون دقيقا، مؤلف روايات، اتفقنا. مؤلفا في الثقافة العامة، مؤلف كاتبا صحفيا، لا كاتبا فيلسوفا إلى آخره. واحد آخر طبيب ناجح، واحد ثالث أن يكون رجل دين مثلا أو عالما دينيا ناجحا، واحد رابع رجل أعمال ناجحا إلى آخره. إذا عندك هذا التصور هذه بداية ممتازة ومشجعة، بداية ممتازة ومشجعة سترغمك على أن تخطط وأن تجدول كل يوم بيومه وكل أسبوع وكل شهر، سترغمك إذا كان لديك هدف واضح. أما إذا كنت تعيش هكذا بالبركة فليس لديك رؤية ولا تصور ولا هدف ولا طموح، ستبقى مكانك وسترى أن الآخرين وصلوا وأنجزوا وأنت أيضا مكانك. آخر شيء لأن الوقت قد أزف أيها الإخوة، التوازن. نحن في عصر أفقدنا توازننا. هذا عصر يعرف بعصر مرض العجلة، هاري سيكنس، كل شيء فيه بعجلة، فأفقد الإنسان توازنه. هذه العجلة وأيضا هذه السرامة في استثمار الوقت واستغلاله وتوظيفه ينبغي ألا تفقدنا توازننا. فللآخرة أوقاتها كما للدنيا أوقاتها، للأسرة الصغيرة أوقاتها أيها الإخوة، وللعمل أوقاته، وللأصدقاء أوقاتهم، للأسرة الكبيرة والمعارف أيها الإخوة والجيران حتى أوقاتهم. لكل شيء وقته. يقال في القديم كان الناس أكثر توازنا، مع أنهم كانوا أكثر جهدا وأكثر تعبا. كان الحصاد يحصد والزارع يزرع أيها الإخوة، والبذار يبذر، والصائد يصيد ويلتقط رزقه وهو يغني، يروع عن نفسه، يريد أن يعطي نفسه حظها من الترويح والترفيه. اليوم لا وقت، لا لغناء، لا لترفيه، لا نشيد، عمل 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 عمل، ثم نوم ثم عمل مستمر. أورث الإنسان أمراضا نفسية واجتماعية، نفسية واجتماعية كثيرة جدا جدا، دمرت هذا الإنسان، أشعرته بحالة اغتراب عن نفسه، عن حقيقته الإنسانية وعن الآخرين. انبتت العلاقات، بهتت على الأقل وضعفت جدا هذه العلاقات. صدق المصطفى المعلم الأكبر حين قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال يا أبا الدرداء إن لبدنك عليك حقا، وإن لأهلك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزورك أي لضيفك، الضيوف، الناس، علاقات اجتماعية. يا أخي ما أعلم هذا الحديث، أعتقد في هذا الإطار الآن فهمنا هذا الحديث بطريقة أكثر تنورا وإضاءة. وإن لزورك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه. صلى الله وسلم وبارك وشرف وكرم معلم الناس الخير، الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير، وآله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.